بتحط على وش العروسه لون اسود عشان تبوظ الفرح، وبتبوظ وشها خالص. وبعد ما بتخلص بتروح تبص على وشها، بس البنت بتوقفها وبتقول لها لا عشان انت اتاخرتي، وبتروح عند العريس وهي مخبيه وشها. والمأذون لما بيروح يكتب عليهم العروسه بتشيل الطرحه وبيتصدم لما بيشوف وشها، والبنت بتقول للمعازيم محدش يقول لها. والعريس بياخد حبيبته القديمه عشان عارف ان هي اللي عملت كده، وفوق قلب بيقول لها تعالي نصور عشان يوريها وشها. والعريس بيقول لحبيبته القديمه انت عملتي كده ليه؟ وبتقول له عشان انا بحبك وانت بتحبني ومش هخليك تتجوز اي حد غيري. وبتتاسف له عشان زعلته. ساعتها هما الاثنين بيتصالحوا يوم الفرح، والعروسه لما بتشوف وشها بتتصدم وبتفضل تصرخ وبتقول انا كنت حاسه انها عايزه تبوظ فرحي. وبتروح لها وبتزعق معاها وبتقول لها انت عملتي كده ليه وعايزه تبوظي فرحي؟ وبتقول لها عشان ده حبيبي ومحدش هيتجوزه غيري. والعريس بيقول لها معلش بس انا بحبها هي، وبيقرر يسيبها يوم الفرح. وبتقول له يعني سايبني طول المده دي وجاي يوم الفرح بعد ما عزمنا الناس تقول لي خلاص مش هتتجوز؟ وبيقول لها معلش القلب عايزها هي. وبيقرر كمان يتجوز حبيبته يوم الفرح. والعروسه بتتضايق جدا وبتحط على وشهم لون اسود عشان تبوظ لهم كمان الفرح.